مساء الخير. كومون سافا؟ مرحبا بك في المكتب. أنا حاليا راني في مكتب صغير هو اللي نقدر نخدم فيه خير من المكتب الوزاري، لأن كاين لي كوليغ لي كيب كامل يخدموا، واني سرحتهم باش عندهم دي ميسيون، باسكو عندنا دي كونساي انترمينيستيريال، دي كونساي دو غوفرنمون، وين نتكلموا على الوضع الحالي. أنا لما تنصبت على هذا كوزير صحة كانت فيه تعليمات وكان مخطط تاع الحكومة، un plan du gouvernement avec des axes, et j'ai établi des priorités، أولويات. ونظن كانت عندي فرص وتكلمت عن الأولويات، خاصة بتوليد لي ماترنيتي لي زورجانس البلان كونسير. هذا في أقرب وقت إن شاء الله، بالثقة نتاع المواطنين وبالثقة نتاع الإطارات اللي يشتغلوا معها. حاليا الموضوع اللي نتكلموا عليه هو موضوع الوقت، سي لو سوجي دو مومون، سي لو كورونا فيروس و كوفيد 19 اللي كي ديماري ان جانفيي، كي ديماري ان شين. كلنا نظنوا حنايا باللي في الصين. Bien sûr, on est affecté, on ne veut pas que les humains subissent ce malheur. هذا par milliers مصابين بالفيروس وفيهم وفيات، لكن لما انتشر عندنا في إيطاليا في أوروبا وخاصة في إيطاليا وبعدها في فرنسا وبعد في إسبانيا أصبح على أبوابنا. إذن كنا لما انتشر الفيروس في الصين on a pris nos dispositions باش نكفيو رواحنا بلي ماسك بكل وسائل. لكن لما أصبح في إيطاليا رفعنا ليتا دو فيجيلانس وشفنا إذا احنا رانا مستعدين لمكافحة هذا الوباء ولا. إذا خذينا الإجراءات، شفنا توت لي كونتيتي دو ماسك اللي عندنا في المستشفيات، طلبت كل المستشفيات تعطيونا الكمية تاعهم، وقلت لهم ياخذوا عدد عندهم ثم لحماية المواطنين تاع كل ولاية، والزيادة نجيبوه عندنا في لافارماسي سنترال دي زوبيتو باش حنا اللي نعرفوا كيفاش نوزعوه على حسب الاحتياجات. هادو في لي ماسك، في لي زاناليز لي تيست عندنا معهد باستور، لكن ما كانش محضر روحه لهذا الفيروس، لأنه فيروس خاطئ ما يشبهش الآخرين. إذا زدنا encore دي بوسيبيليتي دو تيست في وهران وبعد في قسنطينة وبعد في ورقلة، وبعد إن شاء الله نعاودو نزيدو نديرو دي بوسيبيليتي دو تيست في جويعات أخرى باش ما ينقلوش لي تيست نتاعهم من بعيد حتى لانستيتيو باستور. دونك بور لي تيست وزدنا la quantité ورانا زايدين نستوردو encore les quantités pour le test. على le test je veux préciser للمواطنات والمواطنين باللي ce n'est pas n'importe qui demande un test. le test هذايا الطبيب هو اللي يطلبه، وكاين اللي يجوا يسألوا يطلبوا على التيست إذا ما كانش عنده احتكاك مع واحد مصاب بالفيروس، إذا ما كانش في منطقة اللي فيها الفيروس. علاش يحتاج؟ لأن كثير الناس عندهم جوست اون غريب، إذا الطبيب هو اللي يطلب لو تيست هذا يروح لانستيتيو باستور ويطلب 3 سوايع 4 سوايع وتكون عندنا النتيجة نتاعو. حاليا رانا في 45 حالة من بداية الوباء هذا دوبي ليبيديمي. في 12 خرجوا، دونك من 45 نقصوا 12 وفيهم 4 توفوا ربي يرحمهم، وحنا رانا مستعدين، راني في انتظار وعندي تواصل ومواصلة مع l'Institut Pasteur. À tout moment, je reçois les informations. Donc ça pour les tests. Pour les caméras, tous les aéroports étaient dotés de caméras. On a commandé des caméras, on a importé des caméras. Maintenant que les aéroports بقاو غير الجزائر وقسنطينة ووهران، جبنا لي كاميرا نتاع سطيف، نتاع عنابة، نتاع الشلف، نتاع تلمسان باش نقويو لي كاميرا في وهران. في حاليا فيها قرار نتاع suspension de tous les vols. هذه نعاودوا لي كاميرا هذو ممكن نديروهم في أماكن حساسة في
dans certains endroits ou داخل مستشفى أو وزارة أو مؤسسة أو مسجد ولا نشوفوا وين يكون فيهم la possibilité de les installer. Voilà, donc les masques. Alors les masques, on en a en quantité, en sachant que comme ce qui se passe fait la Chine ou l'Italie, c'est pas tout le pays. Donc la Chine, c'était la province de Hubei, et puis exactement dans la ville de Wuhan. Donc إذا احتجنا les masques نحتاجهم. ممكن حاليا par exemple il y a un épicentre, عندنا كلوستر مكان هو بليدة ولا بوفاريك، لكن واش ننبه المواطنين il ne sert à rien à avoir des masques pour tous. لأن الماسك ما يحميش اللي ماهوش مريض. الماسك يديروا اللي مريض يديروا لأن لما يتكلم ولا يسعل يرمي البزاق، يرمي دي قتلات قطرات صغار، وهذا يروحوا لشخص واحد آخر. إذا كان الشخص ماهوش مريض يديروا سنسيراريا، حتى ويديروا يكون مقابل واحد مريض ويسعل يبعث له هذاك البزاق ما يدخلش لفمه، لكن يلصق فيه في كل مكان، في يديه في حوايجه ويعاود يعديه. إذا لي ماسك إلا أو العمال سيتان لي بروفيسيونيل كي فون ترافايي، لي ميدسان، لي انفيرميي، تو البيرسونيل، او بيان اللي مصابين بالمرض. دونك ما كان له الناس ما يدير له حتى شيء. يدير الماسك يحمي إلا فمه وين كاين الماسك، لكن إذا قابله مريض ولا سعل يجيه الفيروس. هذا الفيروس هذا يلصق في كلش، يلصق. نزيد بالمناسبة يقول لك سخانة الحرارة سو ني با بروفي، ماهوش مأكد باللي الحرارة بعد 27 فوق 27 تقتلو، هو يموت، هو يكون خارج الجسم خارج الخلايا يموت 9 سوايع 12 ساعة يموت. الحرارة لا، ماهوش صحيح، لأن لو نقول حقيقة الفيروس هذا كيما اللي تاع السراس ولا تاع الميرس يحب لي بومون ولا باري ريسبيراتوار الجهاز التنفسي، ويحب البرد، لأن لا غريب كثيرة سورتو كثيرة كثرتها في البرد. لكن لما نقول ما يعيش في الحرارة، لماذا في سلطنة عمان وفي الإمارات وفي بحرين وفي السعودية وفي إيران وفي الدول الأخرى لحرارة أكثر من الحرارة نتاعنا هنايا، وراهم مصابين خاصة بالإيران، وهي إيران راهي في حالة كبيرة. هذا بالنسبة للكمامات. بالنسبة للجيل هذاك ولا الجيل مليح، لو جيل غسل اليدين، هذه درك نتكلم عليها من لي ميزور دو بريفونسيون، على الأقل 20 ثانية أو 30 ثانية الغسل مليح مليح مليح. اللي ما عندوش جيل الصابون يكفي، الصابون وحده يغسل مليح يحك مليح وكل شيء، عاود يشلو بالماء، الصابون يكفي. على واش نزيد نتكلم لك خاصة على الوضع الحالي. احنا نحب نطمن المواطنين، باسكو لو دوزيام مال سي لا بانيك. اخطر شيء بعد الكورونا هو لا بانيك، الخوف. حاليا رانا نشوفوا الجزائريين واعيين بالنسبة للخوف، لأن راهم يشتغلوا عادي لاباس عليهم. في المستشفيات ما كانش كثير مرضى، يا با دافلو دو مالاد او نيفو دي زوبيتو، لا في تو افي نورمال. حنا هذا الشيء حابينه حنا باش ما تكونش لا بانيك. لازم اذا ما هما ما عندهمش لا بانيك، حنا عندنا لا بانيك. حنا ماناش حاب تكون لا بانيك عند الاشخاص، ما حنا لازم تكون عندنا. علاش؟ في صالح المواطنين لازم تكون عندنا لا بانيك، لازم نتجندوا، لازم نحضروا نفوسنا، ما نخطوش المكاتب. حنا المكتب رانا نشتغلوا صباح وعشيه صباح وعشيه باش نوفروا كل الوسائل اللازمه لحمايه المواطنين والمواطنات، وتعلموا باللي هذا من الاهتمام الدوله واهتمام خاصه رئيس الجمهوريه. اذا واش لازم الناس يديروا؟ واش نقول للناس سا سي تري تري امبورطون. لو فيروس هذا ينتقل من شخص الى شخص، لازم ما يقربوش بعضاتهم، لازم تجمعات، وعطينا تعليمات. tous les regroupements sont suspendus, sont déconseillés, sont interdits. Tout type de regroupement, je n'ai pas à préciser. Là où il y a foule, là où il y a des personnes يتلاقاو وما يتعارفوش، ممكن واحد فيهم راهو حامل هذاك الفيروس وممكن يعدي، خاصة في الأماكن les endroits fermés. Je peux parler des mosquées, je pense ماهيش من صلاحيتي، وزير الشؤون الدينية فيه فتوى وفيه دي كونساي دي ريكومانداسيون. في تونس، في الكويت، في بعض الدول الصلاة في البيوت،
ما فيها والو، صلاة فرض على كل حال، ما يكون خطر على الأمة، الناس يصلوا في بيوتهم لأن باش ما يتناقش المرض بيناتهم. فيه شيء آخر مهم جدا، نتكلم عن الحراك ما عنديش تدخل في هذا الشيء هذايا، لكن نتكلم عن التجمع نتاع الحراك. On devrait, je pense, en avoir de la sagesse pour tous, pour suspendre le Hirak. Le Hirak est un moyen de revendiquer المواطنين يناديوا على حقوق، على أشياء، على تغيير، هذا من حقهم، أنا ما ندخلش فيه، لكن فيه خطر، وخاصة الحراك، لأن لما يكون نقولوا تجمع نتاع عرس ولا نتاع جماعة ولا حتى مؤتمر، الناس يتعارفوا ويعرفوا اللي كان في الخارج واللي ما كانش في الخارج، اللي مصاب اللي ماهوش مصاب. لكن الحراك عشرات الآلاف من كل جانب، من كل مكان، من كل، ويعيطوا والريح يزيد يمشي. لي قوتلات هذو ماهوش على متر لأن القوتلات لما يكون الريح، أنا نظن، أنا على حسب رأيي أنا هذا كطبيب أولا وكوزير صحة، أنا نظن كل التجمعات وكل واحد يفهم التجمعات سيسبوندو حتى نقضيو على هذا الوباء. إذن وسائل الوقاية معروفة، احنا رانا درنا نيميرو فير، درنا دي سبوت، دي زافيش، دي كومونيكي دو بريس، دي بوين دو بريس تو لي جور. نظن كل الجزائريات والجزائريين على بالهم، عندهم انترنت، عندهم كل وسائل على بالهم. احنا واش نقول لهم؟ سي ان سوجي تري بريوكوبون، الحالة خطيرة جدا جدا، خطيرة في أوروبا. السيناريو أوروبيا يخوف كثير. احنا حاليا عندنا عدد قليل، هذا العدد يجعلنا حنايا بدون ما اوني بري دو كور دو فيتاس كيما أوروبا، كيما إيطاليا، كيما فرنسا، حتى لما انتشر كثير والفيروس منتشر في البلاد باش خضاو الإجراءات وممكن تعبوا. احنا قبل ما ينتشر، احنا في الحالة هذه خلينا كل إجراءات وما زال تتخذ، وما زال عندنا اليوم برك جاو دي باليت دو برودوي بور فير فاس. إذن مجندين يا دي سيلول اللي خذينا احتياطات. أنا تنقلت اليوم في مستشفى ماهوش بعيد عن الجزائر باش ندير توت اون يونيتي دو غراند انفيرغور دو ريانيماسيون. حاليا ما راناش نشوفوا لا comment dirais-je, l'expansion du virus. On est en train maintenant de passer à une phase, comme en Europe, de situation grave. لأن 5% يكونوا في حالة خطيرة، ممكن يحتاجوا قاعة الإنعاش، يحتاجوا les respirateurs. Donc on a fait un état de tous les respirateurs du pays et on va faire un dispositif dans tous les pays, au moins 25 centres qui seront prêts et dotés de respirateurs pour faire face à une situation, et on va développer quelques unités de référence où on mettra une grande quantité de respirateurs. نتمنى ان شاء الله ما نحتاجوهمش، لازم يكونوا المواطنين باللي خذينا هذه الاحتياطات. اذا باش نلخص لك ونتم، احنا رانا في on est dans un état de mobilisation générale tout le temps. On veut pas exprimer cette situation pour que la population soit confiante et tranquillisée, mais on a une analyse très juste et très dramatique, si vous voulez, de la situation. Je n'ai pas besoin de l'exprimer. On voit très bien en Italie en 24 heures 250 morts, comment est la situation. Donc c'est la préoccupation du moment, c'est le souci du moment, c'est la mobilisation de tous. Tout le ministère est mobilisé, tous les départements sont mobilisés, tous les autres ministères sont, tous ceux كلهم معنيين اللي معنيين بالأمر كلهم راهم مجندين. احنا هذا ما يدلش على الحالة الصحية نتاع الجزائر. Cela ne traduit pas un état d'indigence ou de défaillance du système algérien, même s'il n'est pas particulièrement performant. Les pays les plus développés, chauffés parmi les meilleurs systèmes de santé en France, qui est le système français, شوفي الحالة اللي راهو فيها، منعوا التجمعات حتى 50 واحد، les restos يغلقوا، شوفوا l'Espagne غلقوا كلش إلا وين تاع l'alimentaire ou les stations d'essence ou les qu'est-ce qu'il y a d'autre, les officines. Sinon les villes sont mortes.
وحنا نتفاجئوا لما نشوفوا هذه المدن مغلوقه والناس تدخل في ديارهم وكلش، نشوفوا تجمعات، ونشوفوا خاصه لما وقفنا لي زيكول اي تو، لي جون سورت، لي جون فون لي سونتر كوميرسيو. جو بونس كيل فو ريدوير لي ريغروبمون، لي سوجي اجي اللي كبار فايتين 70 80 سنه، خاصه اللي عندهم امراض، خاصه الامراض تاع الجهاز التنفسي، دي مالادي ريسبيراتوار، doivent rester chez eux. Les enfants doivent rester chez eux. Les déplacements doivent être suspendus. C'est-à-dire que chacun va développer en lui-même l'ouaï. Chacun va être responsable de lui-même et par là même de tous ceux qui l'environnent. La situation est très grave à l'étranger. Elle ne l'est pas. C'est pour ne pas basculer dans cette situation. Et je pense que la mesure qui a été prise de suspendre tous les vols est une mesure salutaire. Salutaire parce que tous les cas ce sont des cas introduits. Nous n'avons pas de cas autochtones. Donc, إذا توقفوا كل الرحلات عندنا هذو لي كلوستر، هذو لي فوايي اللي عندنا، إن شاء الله نتحكموا فيهم ونطلبوا ربي إن شاء الله يوفقنا، وبال الوعي نتاع كل جزائري وبال la sensibilisation, la prise de conscience de la situation de tous les Algériens. Et nous l'avons démontré dans le passé. Je pense que nous pourrons faire face à cette situation. Sahiti.